هاد حليت بوست ما غتشبك، ونحاولوا نسوبميتيو شي يوزر ونشوفوا واش يتصوفكاردا في الباز دوني. فوالا دونك هنا body username سلاش ابي سلاش يوزر سلاش ريجستر، هو داكشي اللي عطاينا هنا سلاش ابي سلاش يوزر. على بركة الله، شنو قلنا الريسبونس اللي خصو يرد لينا؟ الى يوزر هاز بين سيفد. بسم الله. هنا تعطل، دونك كاين شي مشكل. فوالا شنو المشكل اللي كاين؟ كاين not read property username of undefined. شنو هو الحل ديال هذا المشكل؟ دابا حنا فاش كنخدمو ديريكتومون بحال هكا، هو ما كيعرفش يبارسي لينا الجيسون ديالنا. هو ما عندوش اوكين ايدي على الفورمات جيسون وكيفاش يبارسي. دونك بوغ ريميدي لهاد البروبليم، نوقفو هذا. بوغ ريميدي لهاد البروبليم شنو كنديرو؟ كنانستاليو واحد الحاجه سميتها بودي بارسر. اون فوا كنانستاليو هاد بودي بارسر، كنقولوا ليه شوف فاش تلقى ان فورما جيسون بحال هذا بارسيه لينا، يا اما غيدير ليه سترينغيفاي يا اما غيبارسيه، المهم غيعرف يقراه. غنجيو لهاد دوت جي اب دوت جي اس const body parser require body parser، وغنجيو نديرو ان middleware app dot use body parser dot json. نورمالمون هي صافي. غنشوفو سيرفر انهاندلر، لا هذيك قديمه. دونك صافي كلشي مزيان حد الان. غنعاودو نسانديو، وصلتنا ريبونس يوزر هاز بين سيفد. صيفطنا طه arobas yahoo وباسورد طه. غنمشيو للكلاستر ديالنا، كليكيو على كلاستر لي كوليكسيون اللي عندنا. شنو سمينا حنا نوتخ كوليكسيون؟ يوزر سكيما. يوزر سكيما فين هي؟ ها هي، ماشي يوزر سكيما، سميها يوزرز. خاي ديالي شني هادشي فوقاش سيبريت هذا؟ لا هو بلاتي سوبريمي عليا، سوبريميناه. حيدو هاد اليوزرز ونحيدو هادي. دونك حنا لحد الان معنا تا كوليكسيون. غنسوبميتيو send user has been saved كوليكسيون فريشي شي يوزرز تكريات بسميت يوزرز. علاش سيدي اييه عندنا هنايا سمينا لو نون اللي غتكريا به هو يوزر، وشاك نوفيل كوليكسيون اللي كيكري كيزيد لها اس على فان. دونك هاو كوليكسيون ديالنا تكريات بلوبجيكت اي دي كريشد ات. درنا كريشد ات السميه حنا ما باسيناش ليها هاد الجوج. دونك دارت ليك لوغ اللي تكريات فيها ودارت ليك لوبجيكت اي دي، هما لي شون الاخرين. فوالا دونك هادشي خدام. حنا دابا عرفنا كيفاش اونريجستريو نوتخ كليون نوتخ يوزر. دونك حنا في هاد لابي ما غاديش نصايبو اون ابي كومبليت من البدايه اللي فيها البوست الجيت الابديت والديليت. غنصايبو واحد لابي ديال لوثنتيفيكاسيون اللي فيها الريجستر واللوغين. دابا بغينا نديرو لا فاليداسيون
والاوثنتيفيكاسيون باستعمال جيسون ويب توكن. كي غنديروا ليها؟ اولا شنو كيخصنا؟ غنديفينيو عاوتاني شنو خصنا نديرو. في الاول كيخصنا نفاليديو فاليديت دايره، نفاليديو لي دوني اللي كنباسي واش كيحترم هادشي ولا لا. ثانيا الا بغينا نونجستريو شي واحد بشي ايميل بالايميل ديالو مثلا وكان ديجا عندنا في الباز دوني، غنقولوا يا خويا راه ما يمكنش، يا انت مونجستريو باغا اش كدير. نديرو check if the user already exists. الدراري ما تضغطوش عليا، لونغلي على قد الحال. وثانيا باش نسوفغارديو هذا غنهاشيو ليه الباسورد، هاش ذا باسورد. غنستعملوا واحد الباكاج بايكريبت ما عرفتش كيقولوا ليه، واش بايكريبت ولا بيكريبت ما عرفتش. هاش ذا باسورد. على بركه الله. كيفاش كيفاليديو لي دوني؟ دونك بور فاليدي لي دوني غنخدموا واحد الباكاج سميتو هابي جوي. هاد الباكاج هابي جوي il nous permet de faire la validation des données هو استعمال ديالو بسيط. دونك غنمشيو وغنانستاليو الباكاج هابي جوي npm install happy. الا بقيت عاقل بحال هكا هابي جوي. سير اخويا يلا نورمالمون تانستالا. فوالا هذا دابا باش انستالا شنو غنديرو؟ غنكريو واحد الفيشي، ان نوفو فيشي جلوبالمون سميوه فاليداسيون دوت جي اس. دونك هاد الفيشي دو فاليداسيون شنو غيكون فيه؟ الريكوايريو هاد هابي جوي اللي يلاه انستالينا. وشنو غنديرو؟ واحد الفاليداسيون خاصه بهاد الريجستر ديالنا، حتى يكون عندنا الريجستر وغيكون عندنا بعد لوغين. غنديرو اون فاليداسيون سبيسيال ريجستر باش زيد عليها يمكن زيد عليها باليوزر نيم. دونك غنديرو واحد الفانكشن اكسبريشن ريجستر فاليداسيون اللي هي واحد لا فونكسيون غتاخد واحد الدائره، من بعد نعرفوا شنو هو هاد الدائره. دونك هاد لا فونكسيون شنو غيكون فيها؟ حنا شنو بغينا نفاليديو؟ نوتر شيما. دونك غنكريو واحد لا فاريابل سميتها شيما. اش غيكون فيها؟ غيكون فيها هاد الشيما ديالنا. هذا بغينا نتحكم من لي دوني اللي فيه. بالنسبه لليوزر نيم قلنا بان اليوزر نيم كيخصو يكون واحد string، وقلنا كيخصو يكون required، وقلنا عاوتاني شحال المين ديالو 3. المين 3 هكا كيفاليديو اخوتي. غنكوبيو هادشي كول ايوا فوالا. دونك حنا دابا بغينا نفاليديو اليوزر نيم الايميل والباسورد. غنتحققو من لي شون 5-3. فوالا. دونك هنا ها هو عندنا واحد لوبجي سكيما اللي فيه لا فاليداسيون. دونك هاد لا فونكسيون خصها تروتورني لنا شي فاليداسيون، غتروتورني لنا شي اوبجي ولا شي حاجه. دونك ريتورن جوي دوت فاليديت، هذه هي الخدمه ديالها. غتفاليدي لينا، غتقارن لينا الداتا اللي غنباسيو لها مع هاد السكيما واش كتحقق داكشي ولا ما كتحققوش، وغادي نكسبورطيو هاد العيبات كاملين. موديل دوت اكسبورت ريجستر فاليداسيون. غيكونوا عندنا دو فونكسيون. دونك غنديروا ليه بحال هكا فوالا. دونك حنا دابا هنايا شنو غنديروا؟ غادي نعيطوا لهاد الدوسي فاليداسيون. اون فوا نعيطوا لهاد الدوسي فاليداسيون غادي نبداو نتحققوا من لي شون ديالنا واحد بواحد. غنديروا
شنو سميناه ريجستر فاليديشن كونست. هذا كيتسمى في جافا سكريبت ديستراكشرينغ. كتاخد داكشي اللي بغيتي من لوبجي اللي غيرد لك، كدير انتر بارونتيز وداكشي ديالك ريكوير منين نقول من هاد فاليداسيون. دونك حنا غيمشي هاد اون فوا هاي الشير داني ليها، وغنجيو هنا للفاليداسيون دي دوني. واد انا متمردنيش، غنجيو للفاليداسيون دي دوني. دونك هاد ريجستر فاليديشن شنو فيها؟ الا بغينا نفهمو شنو فيها، غنديرو بحال قلنا واحد الكونسول لوغ ولا شي حاجه. غنديرو console dot log register validation، وقلنا كتاخد بارامتر. شنو هاد البارامتر؟ هما لي دوني اللي كنعطيو ليها، اللي هو request point body. غنحاولو ناخدو هادشي كامل وما نسيفيوش، غنديروها كومونتير باش نشوفو حنا الخدمه ديالها. console register validation، نشوفو واش السيرفر ملونسي داكشي. نعم يا اخي. دونك غنسوبميتيو لي دوني ونشوف الا بغينا نشوفو مزيان. اللهم ريتورنيوه كريسبونس ماشي ككونسول لوغ. دونك غنديرو واحد response dot send register validation ديال rec dot body. واش متفقين معاه؟ send شنو صيفط لينا؟ هاد register validation فيها error nul ولي فالور هما هادو. دونك الا مشينا حنا تا ما احترمناش شي حاجه، هادو قلنا قلم 3 عطينا 2. قال لنا ايرور. واش is joy؟ واش كاينه اون ايرور؟ تشو كاينه. شنو هو الميساج ليغ ديالك؟ هو يوزر نيم length must be at least 3 characters long. حنا شنو محتاجين؟ هاد الميساج اخوتي. دونك هاد الميساج فين كاين؟ في هاد لوبجي. وهاد هاد الميساج فين كاين؟ والدراري ويلي على بيوت. هاد الميساج فين كاين؟ في هاد الطابلو. لو بروميير اليمون ديال هاد الطابلو اللي هو 0 اللي في هاد لوبجي. دونك كومون اون فا بروسيدي؟ غندير عاوتاني ديستراكشرينغ اللي قلنا كونست. قلنا كاين واحد لوبجي ايرور في هاد ريجستر فاليداسيون. هانتوما غندير واحد بحال ان بتي شيما باش نفهمو. في هاد ريجستر فاليداسيون ديال ريك دات بودي، نشوف واش مازال كي ريكوردي.